هنا سطايفي فولكلور سطايفي، قصبة، زرطة، زرنا، مزود، مالوف، سطايفي شعبي، سطايفي même en solo les guitares. جبنا لكم حتى ناس الفن وناس المسرح. اليوم جبنا لكم ناس عاديين، الفن فن الكرطوي كما يسوقها. Voilà ارسريث هذاك. شنو الفن الكرطوي؟ تسمى la signification تاع art street هذه كما يقولوها بالانجليزيه، حنا نقولها الفن الكرطوي، الفن تاع الكارطيات، المسرح تاع الكارطيات. لماذا؟ لأنه كاين groupe اكتشاف، اكتشاف حقيقي، اكتشاف اللي راهم ماشي buzz في الوسائط الاجتماعية وحتى الفيسبوك. اكتشاف واحد les jeunes، واحد اسمه سعيد، واحد اسمه سمير، راهم دايرين حالة في الفيسبوك ب واحد les monologues يديرهم، c'est extraordinaire. اليوم جبناها لكم في بلاطو جولة سطيف عبر أمواج إذاعة سطيف.